يلا يلا هانت، ما بقيان الا القليل، ولادة يسرى باذن الله. عود يا ولد. مكوز بطنك مبين صبي، البنت بتتدور، الصبي بكوز. ارجيني 5 6، قاعد الولد، قاعد بحضنك، قربت. بس نامي نامي قد ما فيكي هلا، بكره اذا اجى البيبي ما بخليكي تعرفي تنامي، بس لا تنامي على جنبك بلتف الحبل السري بعيد الشر، ولا تنامي على بطنك بتخافي يتضايق، ولا تنامي على بتعرفي شو، نامي على الواقف، كلهم اسبوعين بعينك الله. طب وإبرة الظهر؟ قصدك ال epidural؟ ما في احلى منها، بتولدي كانك قاعدة عم تتسلي على التليفون، انت عم تضحكي وتلعبي، بس وقتها بتقلك الدكتورة كبسي لا تتشنجي، ارخي حالك كبسي وبظي للولد على السريع. انت ذاتها ما حتكوني حاسه بشيء، بتكبسي كانك عندك امساك بدك تفوتي على الحمام، اكبسي. امشي امشي قد ما فيكي، امشي امشي، واذا في رملة بحر احسن واحسنين، تسهل لك الولادة. وبعدي عن الاكل الحد بيعمل لك حرقه، كانوا يقولوا لنا اهل اول انه شعر البيبي هو اللي عم يعمل حرقه. اخر شيء بيجي الولد اصلع ولا شعره. طبي شنطاية البيبي كل جمعة، وبس تطق مية الراس على مهل، قومي تدوشي، تمكيجي، لفي شعراتك، خدي الشنطة وروحي على المستشفى. ولا تنسوا تكبسوا الممرضات مشان يديروا بالهم عليكي. ملاحظة أنفك قديش مفنش، صاير قد البيتنجانة. ما عليه ما عليه، كله بيروح هذا، كله تنفيخ بيروح بيروح. فرحانة فيهم هدول كلهم، بس تولدي بدهم يتكسروا، معلش بيعوضك الله. الله قد ايه صايرة نمرة رجليك؟ 45 ما هيك؟ خلصنا بقى انت وياه، انا بدي بس نرجع على البيت. حبيباتي مالهم سئلة ملائكة الرحمة.